السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا بصحة جيدة يا رب. بما أننا مقبلين على شهر رمضان، الله يدخلوا علينا بالصحة والعافية وطول العمر يا رب، لا فاقدين ولا مفقودين. هاد العام هذا إن شاء الله ديال 2025 كل شيء غادي يدير السفوف بمقادير بساط وما كيتقامش غالي بالنسبة اللي بغى كمية قليلة. عندي هنايا واحد الكيلو لا ربع، يعني كيلو ناقص منه ربعة ديال الزنجلان اللي déjà محمر ومطحون غير مهرمش. ما بغيتش نوريكم الطريقة، يعني كلشي كيعرف باش ما يجيكمش la vidéo طويل، حيت déjà مشاركة معكم سلو في الاعوام اللي فايته. وعندي كذلك كيلو لا ربع ديال الكاوكاو اللي نص كيلو هرمشتو وقليتو في الزيت، ونص كيلو الاخر اللي طحنتو. وعندي كذلك القرفه 5 ديال الدراهم، وعندي النافع 5 دراهم، وحبه حلاوة 5 دراهم. هادشي كله اللي حمرتو وطحنتو ونقيتو. وعندي كذلك الكوزه، واحد جوج كوزات، وعندي مسكه الحرة اللي كتباع ديك الساشيه ديال 5 ديال الدراهم، وعندي اللوز اللي وكذلك اللوز اللي درت غير 15 درهم ديال اللوز. يعني هاد السلو هذا غادي يتقام عليكم رخيص، واحد البنه يا سلام. وعندي هنايا 4 ديال السكر glacé، نتوما على حسب الذوق ديالكم. صافي هادو هما المقادير، وشوية ديال الملحة لتصحيح الذوق. وعندي هنايا اللي بغى يستعمل الزرع يستعمل كيلو اللي déjà محمر كيف ما كتشوفوا ومغربل، ولا ديروا الدقيق. انا هنايا درت الزرع وخلطته مع الدقيق. عندي هنايا الزيت اللي نص لتر بعد ما اللي قليت فيه هذاك الكاوكاو واللوز ديالنا، بعد ما اللوز نص سلقته وقليته ورمشته، والنص الاخر اللي طحنته. هذه الطريقة ديالي صافي. وعندي الزبدة اللي خديت 30 درهم ديال الزبدة، تكون الزبدة زوينة ديال سونترال اللي كتغلى مزيان فوق البوطه حتى كتولي noisette، كتحيدوا منها داك الكشكوشه الفوقانيه صافي، وكتحطوها هي وداك الزيت اللي déjà درنا فيه اللوز والكاوكاو. مفهومه الطريقة واضحة صافي. هنا كلشي عندي واجد، كنشدو المقادير كلها كنخلطوها في واحد القصريه ولا واحد البانيو اللي بغيتو، حيت كمية غير قليله ماشي كثيرة بزاف. المهم راها فيها الخير والبركة بهاد الكمية كاملة اللي عطيتكم صافي. كنخلطو مزيان، كنحكو بالكف ديال يدينا باش كينسجموا العناصر كلها مزيان مزيان مزيان، وكيطلقوا الزيوت ديالهم. هذا هو السر ديال السلو ديالنا او الزميطه او السفوف، كل واحد شنو كيقول ليه. هنا راني كنخلط مع يد كتصور ويد كتخلط. هنا منين حطيت التليفون راني خلطته مزيان، وكيف ما قلت لكم معكسو مزيان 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 حتى كيخرجوا دوك المذاقات ديال الزنجلان ديال الكاوكاو ديال اللوز. واخا كمية قليله راه ما شاء الله كيجي حاضر في السفوف ديالنا صافي. هنايا كنضيفو داك الزيت ديالنا والزبده، كنخلطو. نتوما كتشوفوا كيف ما بغيتو السلو ديالكم يجي، واش يجيكم على شكل شوية كيكون ناشف، شوية بغيتوه معلك، كيف ما بغيتو نتوما صافي. هنايا بعد ما خلطتو هنايا كيف ما كتشوفوا جا معلك واحد المذاق يا سلام، ما كرهتكمش تذوقوه. مذاق كيف ما كيقولوا ناضي. هنايا زوقته. كنتمنى منكم تجربوا سلو وتردوا عليا في التعاليق. ورمضان مبارك سعيد بالصحة والعافية وطولة العمر مرة أخرى إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.